بشرط. بيش العرض اليوم؟ ب 12,000. تشوفون الموديلات، تشوفون ريش مال تنظيف مال الاتربه، نفس الاصلي. هذا القياس سعره 5,000 اللي هو هذا الكبير. شوفوا لي هيك يجي، خليني افتح لكم اياه. هذا قياس 5,000 عندكم. هذا يجي ستيل، طلعوا لي ستيل، عفوا هذا 6,000 هيك يجي بالطول، موديلات هواي بي. وعندكم هذا يجي الصغير الريش ب 2000 دينار. شوفونا هاي الجنط الحلوة العملاقة، طبعا مال خزن مال ملابس، بس باعوا لي الجمال، تجي قوية من نابيها، مكانات مال قفاله. تعالوا شوفوا لي الداخل مالتها، عملاق، زاينه كلش حلو، تنقفل هيك، الوان هواي يجي بيها. واليوم العرض بيش 5,000. شوفوا لنا التقديميات الحلوة الرمضانية، ولون ثابت ما يروح، واليوم كل قطعتين ب5. الشكردانات الحلوة، طبعا ديزاينات رمضانيه، كلش موديلات حلوة. شوفوا لي الجمال، والقطعه بيش اليوم 5,000 دينار. الموديل مال طبعا هذا يجي، شوفوا لي القبغ مالته قوي محكم، يجي بفتحه منا ومنا، كل شيء double ومن الثقيل، وبي مثل المصفي باعه. هذا القياس يجي 6,000، وهذا القياس الكبير مالته هم نفس الشيء، باعوا لي المصفي مالته، هم الفتحات منه على المي الزايد، البخار الزايد يطلع، كلش ثقيل طبعا، شيء درجه اولى. هذا القياس 9,000. اول شيء هو لمس، وعلى الريموت همينه، صراحة نشغله على الريموت، تختار اي لون تريد انت منه. هذا راح اختار الابيض مثلا، هسه راح يتحول ابيض. تريده لمس بس هيك تطخ، شوفي يتغير الالوان مالته، كلش حلو، design ه كلش حلو. باعوا بس هيك تلمسوه. هذا طبعا يجي من ناس ستيل، باعوا لي ال design مالته، الموديل مالته كلش فشي بداعه. تقدر تختار حتى الدرجة مال الضوء انت اللي تريدها، تقدر تحول اللون اللي تريده. باعوا لي بالريموت، ويا الريموت هذا الموديل الجديد ليش 5,000 دينار. لكم كميات كبيرة من ترامز الرمضانية، بس باعوا لي الجمال، ترامز حجم كبير 3 لتر، والسعر اليوم ب 12,000 بس. صار عندنا رف زاوية، طبعا هذا هسه هنا العلو مالته تقريبا 3.5 متر، يفتح لحد 4 متر. وين ما تريدون يصير، يقصر بعد تريدون 2 متر يقصر لحد 2 متر. موديله حيل حلو، يجي بيه 4 رفوف، تجي وياه تعلاقه من فوق، تقدرون للخاولي لاي شيء. الرفوف مالته حلوة، بيها حافة همينه للتعاليق. 18,000 سعره، الستيل مالته كلش قوي. قلنا عروض اليوم، مسدس تونك ويا الطلقات مالته، والمسدس الاصلي ويا المناظر ويا مال الاذن السدادات كامل، ويا حتى ويا الدنافيس مال التنظيف، ويا السبرنكات الالنكي، ويا العدة، ويا الجنطه. والعرض اليوم ب 25,000. عندنا كرسي مال حلاق مال صفرات، موديل حلو، الصفط حديد، اسمعوا لي الحجم مالته كلش double، قعدته حيل مريحه، كلش يستحمل اي ثقل، قوي كلش، design ه حلو، ثلاث خشب. بيش سعره 18,000. 18,000. light على شكل كاميرا، بس هذا light طاقة شمسية، يعني بس شده برا بالباب، ورا البيت، بالباب، بالحديقه، باي مكان عندك، شو وقت ما تصير يمه حركة يشتغل بس بالليل. شوف هسه الا غطى الطاقة الشمسية مالته وهو يشحن نفسه، لا تشحنه، لا wire، لا كيبل، لا اي شيء. light ه كلش قوي، حساس حركة، من تصير حركة يمه يلا يشتغل. وعندكم تريدون تشغلوه بالريموت، تقدرون تتحكمون بالقوة مالته بدرجتين للاضاءة. خل اشوفكم اياه، عفوا ال light مفتوح. درجتين للاضاءة، وعندكم مال انذار، وتقدرون تطفوا منه انتم ومنه التشغيل. ريموت وياه، وكله سعره 8,000 دينار بس. قلنا هاي السنة، تعالوا خلينا تقربوا، خليني اشوفكم اياها. هاي تجي حديد من جوا، على مود لا تخلون اغراض تتعقد، الملابس تبقى نظيفة، كلش حلو. الحجم الكبير 5، حجم شوية اصغر 4، حجم شوية اللاقه اصغر 3000. كل القياسات موجودة والوان عندنا بيهن. جبت لكم غلايه مال شاي 24 فولت، يعني جماعة التريلات تشتغل، و12 فولت جماعة السيارات. شو تريدون موجود، ال 24 موجود وال 12 موجود. غلايه بشرط على الجداحه مال السيارة تشتغل، وسعرها 18,000. مو speaker، heater بس مكتبي، تاخذوه اذا مو الحرارة مالته تخبل ترجعوه، ضمان. ليش؟ 6000 دينار. شوفوا لي هذا الثاني، باعوا لي الجمال مالته، هم heater. شوفوا لي هاي كلها البنكه مالته، كلش دفعه قوي، design ه حلو، وبيش؟ ب 8000 دينار. الكلينس مزيل دهون 100 سحبه، كلينس مائي مزيل دهون، بعد لا يحتاج لكم فخاخ مزيل دهون ولا اي شيء، وتاخذوه بشرط. وتوفر كلينس تنظيف مال احذية، مال كالات رياضية ومال احذية، النوعيتين على 2000 دينار. مال التسعيف اللي وفرناكم اياه اليوم، الريش العالي ب5، الريش الناصي ب2000. موديلات حلوة، باعوا لي ايش قد بتناي ما يوقع الريش مالك، ما تذب شعر. وفرت وجبة جديدة من الجزامه، 5 طوابق، كلش ال steel مالتها قوي، عندنا موجودة ام ال4، وعندنا هاي ال double ب10. وفرت طابوريات، الحجم الكبير والحجم الوسط، هذا الحجم ب 8000، هذا الحجم ب 15,000. تعالوا خليني اشرح لكم عليها. شوفوا لي الحجم، تستحمل اي ثقل راحتكم. شوف انا تقريبا 80 85 عادي شالت. شوفوا قياس الخزن ما شاء الله كلش كبير، باعوا لي اياه، موديله حلو وتاخذ هواي غراض، وبنفس الوقت طابوريه مال جلوس براحتكم، بس طبقوها زين. نفر نفرين يقعد عليها مال جواريب، كل شيء تقدرون براحتكم. سعرها 15,000، الصغيرة ب 8000. الموديل مال هذا الجنطه، جنطه حلوة، حجم كبير، هنا عندكم تقدرون تخلون علامة، مثلا هاي بتكتبون عليها جواريب او اي شيء، خلوها بالكرتون تتصفط، اليدات مالتها تجي steel، حجم كبير، عرضها.